السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعين قناتي وقناتكم أم نايف متنوعة. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد ان شاء الله ربي يلقاكم في احسن الاحوال. الفيديو نتاع اليوم غادي نشارك معكم واحد المعسلات البقلاوه، وغادي ندير معكم الكيش، كيش مالح. بقاو مع الفيديو وما تنسونيش خوتي، الله يخليكم ديروا واحد like. كاين كتفرجوا في الفيديو ما كديروش like، ديروا like الله يرحم بها الوالدين، ما تخسروا حتى شي حاجة، ديروا like شجعونا، ما غادي نتخلصوا عليه ما والو، غير كتشجعونا باش نزيدوا للقدام وصافي. بالنسبة للمقادير، خديت هنايا نص كيلو ديال الكاوكاو، حمرتها في الفران وفسختها بداك القشور اللي فيها وصافي، درتو كيتطحن. ما غاديش نطحنو بزاف تيولي بحال العقدة، غير شوية وصافي، ما يكونش مهرمش وما يكونش مطحون بزاف. هنا غادي نزيد واحد جوج معالق ديال السنيده، هنا راه غير جوج معالق ماشي ثلاثة، غير معلقه ما كبيراش بزاف. المهم على حسب الحلاوة، ما درتش انا بزاف ديالو، ولكن جا هو هذاك بصراحة، واخا درتو في العسل واخا داكشي جا بصراحة هو داك، جا زوين في المذاق. صافي غادي نبقى نطحن داك الكاوكاو. وكنبغي نشكر الناس اللي انضموا للقناة، كنقول لكم شكرا بزاف، واللي باقي ما اشتركش يشترك في القناة ويضغط على زر الجرس باش يوصلوا كل جديد، ومرحبا بكم كاملين. انا غادي نبقى نطحن داك الكاوكاو. راه بصراحة مني كنوض وانا كنفكر اش غنوجد اش غنوجد اش غنوجد، كنبقى حتى الدقيقة 90. صافي كندخل الكوزينة عاد تيبقاو يجيوني الافكار. صافي هنايا طحنت داك الكاوكاو ودرت واحد المعلقة ديال الزبدة وواحد الراس المعلقة صغيرة ديال القرفه. بصراحة القرفه زوينة، هرست داك الجهد ديال الكاوكاو جا زوين بزاف. صافي هنايا غادي نخلط داك الزبدة مع القرفه وهذا في الكاوكاو. الفول السوداني اللي معاش كاوكاو هو الفول السوداني اخواتي، والله فيا الناس فيا الناس وخصني ندير المونتاج لهاد. هنايا خديت هاد الورقة ديال الفيلو، بصراحة الورقة الفيلو اللي ما عندوش الخاطر غير بلاش، بلا ما يدير هاد، بلا ما يجربها، لان بصراحة كتبغي الخاطر، وبالاخص هاد الايام واللي شراها في هاد الوقيته هادي راه كتكون صعيبة بزاف. كتقدر تحصل فيها الكسور، لان كيكون عليها واحد الاقبال والناس تيبقاو غير تيهزوا داك الورقة وتيفرشخوها في الارض. ملي كتمشي لداك les grandes surfaces كتلقى عباد الله مجملين الورقة هذه ديال اللي ما عندوش الخاطر، اللي بغى يشريها يشريها في الايامات العادية. اما بحال دابا ملي تيكون العواشر تيكون عليها الاقبال بزاف. صافي كاين اللي كيهزها ما كيرجعش يحطها في الفريغو، كتبقى ملاوحه حتى تيجيو هذاك الناس اللي خدامين تما عاد تيبقاو يرجعوا من الثلاجة. المهم اللي عنده الخاطر، انا قلت لكم اللي عنده الخاطر يديرها، اللي ما عنده خاطر غيبعد منها. على اي صافي هنايا راه كيما شفتوا راني هذا واخا لقيتها مقطعه غادي نسعف معاها وغادي نصاوبها ان شاء الله الرحمن الرحيم. هنا راه قلبت على واحد، عندي واحد القطيب كنصاوب بها وما لقيتوش، صافي قلت معليش بلا ما نبقى وقيله راني هزيتو فشي بلاصة حتى نلقاه. بغيت ندير جوج ديال الشكيلات، جوج ديال الموديلات، ساعة ما لقيتش داك القطيب. صافي غادي نخدم بها غير هكا. غادي ندير درت سميتو داك الحشوه درتها في الجنب وغادي نلوي عليها. هانتوما كاين كتشوفوا، واخا تخرج لي داك الحشوه من الجنب كنعاود نرجعها وغادي نحطها في اللاطه، نحطها في اللاطه ونعاود ندير واحد اخر. وداكشي اللي فاش نحلها نجبد جوج ديال الورقات نعاود نغطيها باش ما عاود تغطيتها باش ما تنشف لياش. بصراحة صعيبة في الخدمة هاد الورقة ديال الفيلو، غير هو خصها الكانه، راه هادشي اللي ما عنده كانه غيعطيه اتساع. والله. صافي هزيت هنا جوج وريقات، رجعت ثاني هذاك الشيء الاخر غطيته بالميكا باش ما ينشفش. وغادي نشوفها مسافة معاها، واخا كتلقاها مقطعه واخا داكشي كنتساعف معاها. عرفتي انا ولادي كيحمقوا عليها، كيبغيوها بزاف. راه عرفتي ولدي جا لقاني داير، جا قال لي شنو دايرة لنا الفطور، وسكت ما هضرتش. هو تيمشي للفران تيلقاها في الفران. هو قال لي اوه اليوم قال لي راه كنبرعانه. ايوا الحمد لله، نتهلاو في وليداتنا، اللهم لك الحمد. صافي هنايا راني كما كتشوفوا هكا صافي غادي نبقى نكمل حتى نسالي دوك الوريقات كاملين اللي عندي. هانتوما شتي راه مقطعه وكنسعف معاها. صافي غادي نبقى غادا هكا حتى نكمل داكشي. عطاتني تبارك الله خير الله، عطاتني ما شاء الله باكية وحده، حليت غير وحده عطاتني ما شاء الله كمية. صافي هنايا راه بديت كندهن وانا نتفكر خصني نقطعهم. صافي غادي نقطعهم، نحيد بعدا ديك الحاشية نقطعها بالموس، عاد نبقى نعبر مثلا جوج ديال الصبعان ولا ثلاثة، وشوفوا نتوما الحجم اللي بغيتو تقطعوه به. صافي غنكمل هكا تنقطعهم كاملين وغندهنها بالزبده. والله العظيم ما خصها الخاطر، ماشي نفضل ندير العجينة ديال البقلاوه ونصوبها وما نديرش هاد الفيلو. هادي هي كتجي زوينة بصراحة مقرمشه، ولكن عاوتاني هي صعيبة شوية في الخدمة ديالها ودغيا كتوجد. يعني ما عرفتي تبارك الله عليها واحد الاقبال عندك دابا في رمضان وفي عندك في العيد الصغير والعيد الكبير. عرفتي دابا الا تعطلتي غير مثلا 10 ايام الاخرى تاع رمضان، والله ما تلقايها لا في بيم لا في مرجان لا في حتى حاجة، كطير. عرفتي تبارك الله وحده قدامي مع شحال من وحده، شحال من هذا من وحده دايه، قالت دايه ديال رمضان كامل. صافي هنا غندهنها بالزبده، غندهنها بالزبده مزيان، ذوبت الزبدة دهنها مزيان وندخلها للفران. ما غاديش نعلي عليها الفران، غادي يكون الفران منقوص باش طيب على خاطرها، باش ما تبقاش خضرة من الداخل. هنا صافي غادي دزت هنايا راه غادي نعجن العجينة ديال les quiches. خديت 300 غرام ديال الدقيق، غربلته الدقيق الابيض الخاص بالحلويات ال force. صافي وغادي ندير واحد 100 غرام ديال الزبدة، من الاحسن تكون مارغرين، الا عندكم البواطه ديروها، ولا عندكم حتى الاخرى ديال التورق تتجي زوينة حتى هي. ندير واحد 100 غرام ديال المارغرين. عندك هاد الكمية ديال اللي عطيتكم كتخرج ليا دائما كل ما كنعجنها كتخرج ليا 11 كيشه، 11 بالضبط. انا مضاربة غير مع الكاميرا باش تشوفوني، مع كيضرب داك الضو في عينيا ما كيبان ليا والو، مضاربة غير مع الكاميرا تنقول عندك نكون كنصور وما كيتصور والو. صافي هنا غدرت 100 غرام ديال الزبدة. عندك 300 غرام ديال الدقيق و100 غرام ديال الزبدة وشوية ديال الملح، معلقه صغيرة ديال الملحة، واحد شوية ديال الفلفل الاسود. ولا بغيتو تنسموها بالزعتر او المهم هذاك الشيء لكم الاختيار. المهم هادو هما الاساسيين. عندك جوج معلقات ديال السكر، معلقه ديال السكر. وهنا غادي ندير نعجنها بالماء بارد وبيضه، واحد الماء بارد حيت ما كاينش الماء، يعني واخا الماء عادي في الروبيني. خديت الثلج كنديرو في الماء باش نعجن به نكمل. ناري فيا النعاس وما بغيتش نعس حتى نصلي الفجر ان شاء الله الرحمن الرحيم. صافي انا غادي نلبس داك الطحين بالزبده، ما نرملوش، غير نجمعها بحال كنعجن ديك الزبدة مع الطحين، كنبرك عليهم هكا بيدي، زعما راكم كتشوفوني راه تنوريكم بيدي. صافي هنايا درت واحد معلقه ديال السكر سنيده، راه مثلا بحال دابا مثلا اليوم انا ما عوالاش نصور، وهكا حسن، لان ملي كتجي تصوري كتكوني عواله كتحطي كلشي، قوة الماعن وقوه هذا الطبيسيل فيه الملح، هذا الطبيسيل فيه السكر. قالت حتى وحده الله يرحم عليها، قالت لك نتوما تبقاو تفرجوا وانا منين نكمل نبدا نمشي نغسل الماعن. والله العظيم كنبقاو هذا طبيسيل فيه الملح، هذا طبيسيل فيه السكر، هذا طبيسيل فيه. صافي هنايا راه زدت درت البيضة ومن بعد تنزيد الماء. هنا تقريبا خدا لي واحد 3 المعالق كبار ديال الماء، 3 المعالق كبار، ما ندلكش غير نجمع ديك العجينة. نبقى هذا طبيسيل فيه السكر، هذا طبيسيل فيه الملح، هذا طبيسيل فيه القزبور. وملي تجي ملي تكملي التصوير تتلقاي تبارك الله الماعن. يلا كون كانت غير مشاهده معليش، الواحد بحال داك اللي حل حانوت بلا سلعه. صافي هنايا غادي نجيب واحد الميكه وغنديرها في الثلاجة ترتاح على الاقل ما عندكمش الوقت خليوها واحد نص ساعة ولا نص ساعة كافيه في الفريكو في الفريزر. ودابا ها ما خرجت البقلاوه، ما خليتها تحمرات لي شوية من الفوق، ولكن معليش جات زوينة. صافي كانت سخونة، شي يقولوا له بعدا، دهنتها بالعسل، ماشي دهنتها بالعسل، غرقتها بالعسل. وداك شوية ديال الكاوكاو اللي بقى ليا، لا عندكم فوق داك ال pistache ولا عندكم اللوز ولا عندكم الكركاع ولا، المهم انا يبقى ليا داك شوية ديال الكاوكاو رشيتها من الفوق. دابا غادي ندوز ندير الحشوه ديال الكيش. عندي هنايا خديت واحد الربطه ديال ديك البصله الخضاريه، خديت ربطه قررتها. صافي درت شوية ديال الزيت ودرت ديك البصله خليتها طاحت شوية، وغادي نزيد لها واحد الريز ديال الثومه. فراسكم هذا رمضان والله ما شريت لا فلفله لا حتى حاجة، اللي غالية 400 ريال او من على حالنا والله لا ما، واصلا استغنيت عليها في رمضان ما كنديرهاش. الفلفله كدير les gaz، وطلعت لي ديك الحشوه في راسي، ها الفلفله القرعة خيزو والله الا طلعت لي في راسي. هادشي كندير للدراري غير بحال هكا، حشوات كيجيو خفيفين وزوينين. صافي بلا داك خلوطه جالوطه خيزو القرعة. صافي هنايا درت بالنسبة للتوابل درت غير البزار والملحه والخرقوم، صافي ما بغيتش. وهنايا تقريبا واحد 20 درهم ديال الدجاج، غير داك الصدر ديال الدجاج. صافي ما درتش توابل بزاف. وغادي نزيد واحد الراس المعلقة صغيرة ديال القرفه. ما بغيتش ندير داك التحميره وداكشي باش ما يمرر ليش التعميره. صافي انا درت غير راس المعلقة ديال الخرقوم، وغادي نبقى نحرك حتى يتشرب ليا داكشي، يتشرب الماء ويطيب ليا داك الدجاج. وغادي نزيد واحد المعلقة كبيرة ديال المعدنوس. هذاك المعدنوس زوين، عطاها الشكل، تعطيها الشكل بحال راه فيها les épinards، تعطيها ديك الخضوره ملي كيطيب الكيش بحال les épinards. صافي غادي نحرك. كان عندي داك المعدنوس كان عندي متلج. صافي غيطلق الدجاج هنا راه طاب. صافي غنطفي عليه وغادي ندوز العجينة. بالنسبة لهذا ال moule خواتي، هذا زوين، هذا بزاف والله العظيم الا غير شريوه. هكا عندي هذا القديم كيبقى يلصق ليا، واخا ندهن بالزبده واخا ندهن بسميتو كيبقى يلصق ليا. بالنسبة للحاجة حلوة يصلحوا هذوك الاخرين، ولكن هادو اللي كيتحلوا اللي عندهم الصينية من تحت والله الا زوينين. انا كنصحكم غير شريوهم والله الا زوينين. صافي هنايا كشديت العجينة ما كندلكهاش، غير بالكف ديال اليد كنديها ونجيبها، ما نديهاش ونجيبها، غير تنديها صافي، ما ندلكهاش غير نديها صافي ونجمع. صافي هنا غندردر شوية ديال الطحين وغادي نطلقهم. عرفتي هاد les moules والله الا غزالين بصراحة، هما كيشجعوني دابا في رمضان نستعملهم تقريبا يوميا. اما الاخرين كنت ملي كندير المالح كيبقاو يلصقوا ليا، واخا ندير الزبدة واخا ندير الطحين كيبقاو يلصقوا ليا. اما هادو دغيا دغيا، هانتوما غتشوفوا منين غيطيبوا ان شاء الله الرحمن الرحيم، غادي تشوفوا النتيجة كيفاش كيجيو. صافي انا غنطلقهم، قلت لكم هاد الكمية هادي كتعطيني بالضبط 11 وحده. انا عندي غير 10 وكنزيد واحد من هادوك اللي ما كيتحلوش، داك المولات اللي ما كيتحلوش كنزيد واحد منهم. صافي غنطلق العجينة، ما تكونش غليظة ما تكونش رقيقه، يعني متوسطه. ندردر لها شوية ديال الطحين باش ما تخرج لياش ديك الزبدة، لان راه غير معجونه غير بالزبده. صافي غنبقى ندلك هكا ونقطع بواحد الدائري، واحد الدائري. بالنسبة للحريره، انا الحريره كنديرها كنصاوبها حيت غير انا اللي كنشربها، ما كنديرش الحريره كل نهار، كنديرها مثلا على يومين هكاك. كندير حريره، كندير داك الكويكات الصغيرة كافيه، يعني حتى كنجي من التراويح حتى تنشرب الحريره، ما كنفطرش بها. صافي الفطور كيجيني ساهل بصراحة هاد العام، ما عنديش بزاف ديال. هانتوما شوفوا صافي قطعتها بديك الدائرة وغادي ندير لها هكا، كنبقاو نبركو في الجناب باش ما يطيحولناش. ساهلين ماشي صعيبين. وكنقطع داك الزوائد كنقطعهم. صافي غنبقى بحال هكا حتى نجمع واحد الكمية ونحطوه في الفريغو نخليهم واحد. المهم شوفوا نتوما الفريغو اللي تيبرد عندكم، خليتهم انايا حتى واحد على ما صوبت l'appareil à quiche تقريبا واحد 20 دقيقة هكاك ولا نص ساعة على ما غسلت الماعن وداكشي، ورجعت حتى تنصاوبهم انا ما بردت لي الحشوه. الله يرحم. رمضان هو سهل اليوم، راه اليوم 7 ايام غدا 8 ايام ان شاء الله الرحمن الرحيم. ايه بسعادتك فاعل خير. صافي غادي نكملها هكا. هنا دابا غادي نوجد l'appareil à quiche، حطيتهم في الفريغو باش يبردوا. غادي ناخذ واحد الكاس ديال الحليب، كاس ديال الحليب، وغادي ندير واحد 2 بيضات وواحد الخماره وحده، وغادي ندير سميتو معلقه ديال النشا، صافي شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار. كما قلت لكم بغيتو ديروا الزعتر، بغيتو ديروا اللي بغيتو ديروا ديروا المنسمات. انا ما درت حتى حاجة، درت غير الملحة والبزار وجاو فنين، جاو ما شاء الله، جاو زوينين بزاف كاع. صافي غندير شوية ديال الملحة شوية ديال البزار. غادي نطرب داكشي. والله هذا رمضان فيه غير قلة النعاس وصافي، والله ما كنشبعو نعاس. صافي هنا غادي ندوز نعمرهم، ندير ديك الحشوه، نديرها نحاول نقاد داك الحشوه في الكيش. تعميره ساهله وكتجي حتى زوينة، كتجي خفيفة وزوينه، وغير جربوها. زعما العجين ناجح 100%، حتى الحشوه ما فيهاش بزاف ديال، فيهاش بزاف، يعني فيها واحد 20 درهم ديال الكفتة. المهم ديروا نتوما ديال الدجاج، نتوما ديروا الكفتة لا بغيتو. سميتو ما فيهاش بزاف ديال المقادير. صافي قديت هذيك الحشوه كاملة. تاع التلفزيون يجينا شي copyright، خدام غير على راسو، ما كاع ما كنتفرج فيه. دابا غادي ندير داك l'appareil à quiche، غادي نعمرهم. واخا تعمروهم راه ما كيفيضو ما حتى حاجة، ما كيفيضوش. عمرها نتوما كتشوفوا نعمرهم ما كيفيضو ما والو. ودخلتهم فران عادي، ما سخنتش الفران، يعني حتى كندخلهم عاد كنسخن الفران. انا عندي الفران غير ديال الغاز، اللي عنده ديال الضو يسخنوا، حيت انا عندي الفران دغيا كيسخن. اللي عنده الفران ديال الضو يسخنهم، يسخن الفران عاد يدخلهم. عندي ديال الغاز دغيا تيسخن. صافي غادي نكمل داك l'appareil كاملة، ونحط عليهم شوية ديال الفرماج. عندكم فرماج الاحمر ديروه، عندكم موتزاريلا ديروه، ما عندكمش بلاش، كيجيو زوينين حتى بلا فرماج. صافي ندخلهم الفران يطيبوا حتى يتحمروا مزيان، وغادي نطلعهم. صافي ها هما طلعتهم من الفران، جاو زوينين هانتوما كتشوفوا. وحتى باش نحيد لهم داك ال moule كيجي ساهل في التحياد. صافي غير تنطلع داك الاطار، وكتحيد ديك القصديره من تحت بحال هكا حتى كيتحمروا. عرفتي الاخرين كيفقصوني، ما كيبغيوش يتحمروا ليا دغيا دغيا. صافي هنايا انا ساليت الفطور خفيف ظريف، ووجدت واحد les cupcakes مالحين، ما شاركتهمش معكم، ولكن راه عندي في القناة، عندي راني حطاهم مالحين، جاو هما زوينين. وهذا هو الفطور، يعني الحمد لله، اللهم لك الحمد يا ربي على النعمة يا مولاي، الله يديم علينا نعمه يا مولاي الكريم. صافي هنا راه وجدت الفطور ديالي، بقات لي الحريره ما كنحطهاش انايا حتى كنجي مور التراويح وسميتو. والاتاي باقي الحال حتى يقرب لواحد ربع ساعة هكاك عاد نصوب اتاي. هانتوما البقلاوه هي واجدات، ولا الكيش ديالنا تا هو واجد، وهذوك les cupcakes ما بقينا ما بينلكمش مع التصوير ما باينش مزيان، les cupcakes مالحين. والحمد لله، اللهم لك الحمد، الله يديم علينا نعمه يا مولاي الكريم، اللهم لك الحمد، نحمده ونشكره. وهذا هو الفيديو ديالنا اخواتي، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا les j'aime وال partage مع الاهل والاصدقاء. وهادو هما les cupcakes مالحين، جاو زوينين حتى همايا. وهادشي اللي كاين في رمضان، ولا انا لا ولادي ما كيعجبنا داك الحوت وداك المراقي وداك الشيء، ما كناكلوهم شي بصراحة. وصافي هذه هي، هذا هو الفطور ديالنا، الشبيبيكيه، تميرات، السفوف، البقلاوه حتى هي جات زوينة، نتوما كما كتشوفوا جات غزاله. ايوا اللهم لك الحمد، هذه هي طبيلتنا، وكنحمدوا الله وكنشكروه.